ربا جميلها لكن دغيش كذاب، ربا جميله لكن دغيش كذاب. وش دغيش هذه؟ رمي تندون رامي كشطحه من الشطحات كاتبها من باب غيظ الهجوس اللي ملامس هيامي. في راسي حرارتها ضو شبته لنا جناب من اطراف نجدنا والمعزب تهامي. في راسي حراره الضو شبت للاجناب من اطراف نجدنا والمعزب تهامي. من الكم بخاطبكم وانا حاذفه الكاب مشارك في دوره الانضباط الختام. يتنزحت عن ربع عربينا الانساب وما زال تقديري لهم في تنامي. لجل شبت الضو نوقف كل شباب من ابناء خوالي او من ابناء عمامي. اوقفه جنبي فخر ماني مرتاب واصفق له إلا شفت زوله الأمامي. ما تنشبني في ربعي مدورته الانشاب لو ان الدمي تفوره والجرح دامي. تسامي روس القوم لسارة الاذناب كتكوين لا يمكن تعرفه التسامي. حبي بسطع نجمه ولا كد مغاب لها الحين نجمك يا رشيدة الزلامي. انا دمعة اللي يطلب الله في محراب مصلى خشب مستأجرنا في ميامي والاعراب جدانه لكن ويشه الاعراب ملوك التنازع فالزمانة الظلامي. ذكرت السجن والباب والشايب الشاب ولحظة نفوري وانتصار انسجامي. من الياس كان السيب يتوسل الباب وهو باب مزلاجه مهو بانتقامية لكن تاكل الحسرة مبتلت الاشناب ورا قفله. اللي يستحق احترامي يبين لك اللي ما يوطونه الارقاب من اللي تمسح في البلاطة الرخامي. وانا قد تمسحت وتوشحت بالقاب لكن تجربة عيد تثير اهتمامي خصوصا بعد ما هب للوعي هباب. بديت اعرف العصمة واعرف العصامي واعرف الذي ودى واعرف الذي جاب. وسلم واقول الله يسامح سلامي وسلم واقول الله يسامح سلامي. يا بعض الاسامي ما تنالينا الاعجاب يا بعض الاسامي ما تنالين الاعجاب لله ثم لا له هواجيس. يامي صنعتك في حرب سميت حرب الاعصاب انا اسطوره في تلميع بعض الاسامي. اثمن كلامي عند ملاك على الباب علشان ما اخسر هيبتي واحترامي. ولكن في سوق الراب ومغني الراب كلامي لهم ما هو يمثل كلامي. تركت البحر خلفي بعد خاطري طاب من البحر والزامي من الارض زامي. في ريش القطامي ركب ريشة اغراب لكن طاحت الريشة وطار القطامي. يشين الزمان وتطلع وجيها الاصحاب ولا نلتفت للصاحب الانهزامي. انا في محطة من محطات الاسهاب عن الواقع اللي خط سيرها درامية جديدة في عمر الشاعر اللي أنا في محطة من محطات الإسهاب عن الواقع اللي خط سيره درامي جديدها مع اللي مع الشاعر بدعقافها وشاب جديدة مع شاعر بدعقافها وشاب وقديمة في عمر الشاعر اللا نظامي. تغربت والتغريب توديعته أحباب هوسها يعيش في بيقظتي وفي منامي. كثر ما أخاف أصير والحظ غلاب نهاية بطل ولا بداية حرامي. كثر ما قدرت أدعس برجلي على الداب وغني طرب ولا تراقل إعظامي. الله يسعد مساكم بالخير ويفرج على الدكتور راشد بن علي أبو شريدة والدكتور هزاع بن علي أبو شريدة وابن ملهية والفقير لله وكل مظلوم في أصقاع الأرض سواء في قطر ولا في غير قطر. الله يفرج عليهم فرجا عاجلا. أخواني وأصحابي اللي كافحوا من أجل قضية شريفة ومن أجل وطنيتهم المسلوبة. مرت الشهور والسنين واللي سجنهم يحاول أنه يغير دفة الرأي العام يخلي الموضوع محكور أو محصور على سجنهم فقط وعلى قربة ابن الذيب ومؤبده وعلى جوازه المنتهي. الموضوع الأساسي وسنام القضية كلها قانون جائر. تبعياتها كلها أصبحت أحكام مؤبدة جوازات منتهية متغربون كلها من شخص تافه شخص وضيع ولد وضيع ببوت وضيع أيا كان منصبه ومكانته في المجتمع.